مازال توقيفات، مازال توقيفات هنا في مدينة سلا، مازال توقيفات في مدينة سلا مشاهدينا الكرام، مازال توقيفات كما كتشوفوا. يعني بهذا الشيء اللي كان وقع هنا في مدينة سلا، التوقيفات دابا شوف مشاهدينا الكرام، يعني التوقيفات مازال مستمره، مازال التوقيفات مستمرة مشاهدينا الكرام. يعني هنا كيتاكدوا من الهوية ديالهم، واش كانوا كيديروا، كانوا هنا مع هادو ولا ما كانوش، لا يخليو السبيل ديالهم، الا ما كانوش معاهم يخليو السبيل ديالهم، كانوا بالهم انهم متورطين غيتم التوقيف ديالهم كما كتشوفوا معنا. كما كتشوفوا هنا دابا على المباشر، الا ما كانوا متورطين يعني اتضح انهم ما عندهم والو غيخليو السبيل ديالهم. هنا رجال الامن تاكدوا انهم ما عندهم والو، خلاو السبيل ديالهم. ثم كما كتشوفوا انهم تاكدوا ما عندهم حتى شي حاجة. كيجيبوا لي الريحة بالصيف، قال لهم ورجع انا غندريك شي كامل الصحافة، واش غتصور فيا انا صاحبي بحال الشوارع. التصويره، التصويره جالسين. القنطرة ليه. شوف هنا رجال الامن ورجال القوات المساعدة، هنا كاينين بعض الشباب اللي واقفين اللي كيرشقوا بالحجارة. هادشي اللي تم التدخل ديال رجال الامن من هاد الناحية. ورجال الامن بالحجارة، شوف هادشي بزاف، هادشي بزاف، هادشي بزاف، هادشي بزاف، هادشي بزاف مشاهدينا الكرام، هادشي بزاف، هادشي بزاف. مشاهدينا نكون وصلنا لنهاية البث، خليكم معنا في بث مباشر آخر حالا حالا حالا، خليكم معنا.